السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعينا الأوفياء، مرحبا بكم في عرض جديد على القناة. بالنسبة للعرض ديال اليوم غادي يكون من منطقة دار بوعزة. بالنسبة لهاد المنطقة ديال دار بوعزة تقريبا عندنا واحد 17 كيلومتر من مدينة الدار البيضاء، يعني كاين الناس اللي كيخدموا في كازا وساكنين في هاد المنطقة هادي ديال دار بوعزة اللي عليها واحد الإقبال كبير. بالنسبة للشقق اللي عندنا اليوم، عندنا الشقق ابتداء من 70 مليون غادي تاخذوا الشقة ديالكم، احسن finition، احسن موقع، منطقة دار بوعزة. وبالنسبة حتى هاد الثمن راه فيه الدعم، يعني الناس اللي غيستافدوا من الدعم غادي تحيد لهم 7 المليون. اذا ما شاء الله هاد الشقق finition اخر ما كاين. هاد المقاول معروف بالجودة والإتقان. وبالنسبة لل métrage ابتداء من 62 مترو، يعني كاينه 62 مترو، 66 مترو، 74 مترو و 78 مترو. شقق ذات جودة عالية في موقع centre ديال مدينة دار بوعزة، هاد المدينة اللي عليها ما شاء الله واحد الإقبال كبير. بالنسبة هنا هاد الشقق عندنا 3 شقق في ال étage. اذا كي كتشوفوا معايا هنا احدى الغرف، اذا جوج الغرف، صالون، كوزينه، شقه ما شاء الله. هاد الشقة هادي راه شقه جات شوكه اللي كتشوفوا معايا ما شاء الله، قريبه لجميع المرافق الضرورية. وبالنسبة لهذا الموقع اللي هو موقع طريق ازمور، عندنا تقريبا واحد 12 كيلومتر لمدينة الدار البيضاء. يعني كاينين الناس كيف قلت في اول فيديو خدامين في كازا وكيسكنوا في هذا الموقع. اذا هذه هي الشقة ديالنا ما شاء الله، شقق روعه، finition راقي. اذا اللي مهتم بهاد الشقق ما عليه الا التواصل معنا على الرقم اللي غادي نخلي لكم. اذا هنا الشكل ديال الكوزينة، اذا كنطلب من المتتبعين الوفيات باش يبارطاجيو هذا الفيديو باش يوصل الناس اللي مهتمين بمنطقة دار بوعزه، والناس اللي مهتمين بمنطقة سيدي رحال. عندنا شقق في سيدي رحال، شقق في حد السوالم، وشقق في كازا عين السبع. اذا مرحبا بكم مرة اخرى، القناة قناتكم، وكنشكر جميع المتتبعين والمتتبعات الوفيات والناس الجداد، مرحبا بكم على القناة. اذا غنخليكم على امل اللقاء بكم في فرصة قادمة ان شاء الله، في فيديو قادم ان شاء الله. وقريبا عندنا شقق منطقة حد سوالم. وبالنسبة حتى الناس اللي بغا يريزيرفيو في شقق منطقة حد سوالم او لا سيدي رحال، ما عليهم الا تواصلوا معنا.